السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب بنات؟ شلون الصحة؟ شلون الأحوال؟ اليوم عندنا درس جديد وممتع وبنفس الوقت مفيد. درسنا اليوم هو كيفية تفعيل والتنصيب وتفعيل Internet Download Manager. ما عليكم، نبدأ درس. ما عليكم الا تنزلون هذا الملف المضغوط، راح اخلي لكم رابط الملف هذا اسفل الفيديو، ويكون الضغط عليه تفتحوا هذا رابط هذا البرنامج، برنامج Internet Download. اللي ما منصبه ينصبه، واللي منصبه يمسحه ويرجع ينصبه من جديد. انا هستوني نصبته. راح تنصبوه، راح يفتح عندكم هالصيغة: لم يتم تسجيل دخول منذ 15 يوم. okay، الغاء الامر. انت قبل ما تنصبوه لازم تطفون الانترنت. الان انتهينا من التنصيب، نجي للتفعيل، شلون نفعله مدى الحياة. اول شي تفوتون لهذا الملف، تاخذون هذا المسار، تنسخوه copy وتحطوه فوق، تدوسون enter، راح يطلع لكم هذا، عفوا، راح يطلع لكم هذين اربع ملفات، خمسة. انتو تسحبون ملف ال host الى desktop، تحطوها في الاسفل. سحب عندنا ملف ال host. الان ايش راح نسوي؟ تدخلوا keygen new text جديد، تفتحوا open، نروح desktop، اي ال file، كل الفايلات الموجودة، صور او مقاطع فيديو او اي شيء او ملفات اخرى. نفتح الملف، راح يفتح عندنا الملف بهاي الصيغة. صغر لكم الكتابة على مود تشوفوه. هذا الملف فتح عندنا. هسه شو نسوي احنا؟ نرجع لل test اللي فتحناه هستونا هذا، ننسخ كل هذين الارقام والروابط. نجيبهن نخليهن، ندوس enter، مسافة، سطر كامل، نخليهن هنا. ننسخ احد المربعات ذني، خليها امام اول سطر بحيث تصير هيك هذا الشكل. الان تلغون البرنامج، تلغون test، تدوسون save. الان شو تسوون؟ تدوسون عليه click ايمن. هذا انتهينا من عنده، نمسحه، ما نحتاجه بعد. عفوا، نمسحه، ما نحتاجه بعد. delete، yes. نجي لل host، دوس هنا، دوس على هذا الخيار. هذا الخيار يعني يقول لك البرنامج او الويندوز اللي منصبه انت ما يقدر يتحكم في هذا الملف، بس مجرد يعطي اعازات من عنده. okay، الان نرجع نشيل هذا الملف cat، رجع نفس المكان اللي كان به، رجعنا لنفس المكان. الان بقت شغلة واحدة قبل ما افتح لكم اياه. اني حاط لكم هنا ملف ال host، يعني ما يحتاج تسوون هاي الطريقة، بس هاي الطريقة انا اللي علمت اقول لكم شلون تصير. انتم بس مجرد تقولوا له copy، تاخذوه شو اسمه المكان لل system ذاك، بدال تطوه paste، راح ينسخ عندكم هذا الملف، ذاك الملف ينمسح. الان شلون نفعله؟ راح نطب نفس البرنامج، نفس الحالة، ما تغير اي شيء. ندوس okay. الاسم الاول اي اسم تطوه انتم من يومكم، ماكو اي اشكال. اي ايميل، الان الرقم التسلسل، نجي هنا نفتح هذا. انتو انا حاط لكم اربع ارقام تسلسلية، الاغلبية للرقم الاول. نجيبه نخليه هنا. اهم خطوة هنا يكون الانترنت مغلق عن الحاسبة نهائيا نهائيا نهائيا، ما يوصل لها اي نت. نطيح حسنا. متابعة، yes، okay. Sen gidince انتظروا شوية. başımı belaya saldım. Olur olmaz kapı çaldım. الآن راح يصير عندكم هيك. Aşk aradı. انتم ما عليكم سوى تلغون البرنامج من هنا، ترجعون تطبون البرنامج. برنامج فتح عندكم طبيعي. الآن تجون للتسجيل، البرنامج تسجيل مسجل، ما تقدر تسجل فيه. البرنامج تسجل وتفعل عندكم مدى الحياة. ان شاء الله يكون الدرس عجبكم، واذا عجبكم الدرس سووا like. ان شاء الله تكون مدونتنا جديدة عجبتكم. تحياتي خاصة ويد الشكرجي.